ايه الحلاوه دي؟ ايه العظمه دي؟ ايه كميه التحديثات دي؟ تحديثات عظمه حرفيا. اليوتيوب هيساعد منشئ المحتوى على زياده مشاهداته ومشتركينه وارباحه بنسبه 100%. كلما استطاع منشئ المحتوى انه يفهم جمهوره، كلما كان بسهوله جدا على منشئ المحتوى زياده مشاهداته ومشتركينه وارباحه. والكلام ده جاي بتحديثات النهارده. زي ما قلت لك 2024 سنه مختلفه من اليوتيوب. اليوتيوب بيحاول على قد ما يقدر ان هو يطور من نفسه، والتحديثات دي هتخدم منشئ المحتوى، هتخدمه بنسبة 100%. وانت مغمض عينيك لازم تتفرج على الفيديو ده للنهاية. وعلى فكرة مش الفيديو ده بس، لا ده انا هعمل لك فيديو تاني بعد الفيديو ده خاص بالفيديوهات من جوه، لان انت كمنشئ محتوى لازم تفهم الاحصائيات دي. لان اليوتيوب بيحاول على قد ما يقدر ان هو يطور من الوضع المتقدم اللي موجود في استوديو اليوتيوب على الكمبيوتر ويجيبه لك على الموبايل علشان يوضح لك بيانات اكتر، فحضرتك تفهم اكتر عن جمهورك محتاج ايه، وهنا تبدأ تعمل المحتوى الذي يناسب جمهورك والذي يزيد من مشاهدينك والذي يزيد من ارباحك. وانت كده اللي واقف قدام نفسك لو ما قررتش انك تعمل اجزاء تانية بافكار تانية من قناتك نفسها. لو جينا بصينا مع بعض على استوديو اليوتيوب ودخلنا كده مع بعض على الاحصائيات، من الاحصائيات بدأنا ندخل على المشاهدات. بص بقى وركز معايا، الحاجات دي موجودة قبل كده ماشي، بس بص دي اهم المحتوى ده لسه ظاهر جديد. بصراحة عجبني جدا جدا من اليوتيوب ان هو بيحاول على قد ما يقدر انه يديك اوقات مختلفة من 7 ايام، 28 يوم، 90 يوم، 365 يوم، شهر يناير، شهر ديسمبر، شهر نوفمبر، بيديك الاشهر. بيكون انت محتاج الجمهور دلوقتي ده بيدور على ايه وبيتفرج على قناتك على ايه، ومنها لو في فيديو قديم عندك بدأ يجيب مشاهدات، ايه المشكلة في انك تعمل منه بارت 2؟ فهنا هتساعدك جدا انك تحاول تفهم جمهورك بيدور على ايه داخل قناتك الفتره الاخيره، حتى لو من فيديوهات قديمه. يعني افضل 5 برامج مونتاج ده انا ناوي اعمل منه البارت 2. لو جينا بصينا على انشاء قناتك على اليوتيوب ناوي اعمل منها بارت 2، خصوصا ان انا اهم 4 فيديوهات في منها فيديوهين عن انشاء قناتك على اليوتيوب في 2024. فبالتالي المشاهدات هتبدا تشوفها من هنا، فانت عندك طريقه انك تزود مشاهداتك لان جمهورك اعجب بيك واتفرج عليك من خلال هذا المحتوى بشكل واضح. نيجي بعدها للساعات. لو جينا بصينا مع بعض على الساعات هيجيب لك اهم المحتوى الذي حصد فيه منشئ المحتوى على عدد ساعات اكبر. فهنا انت عرفت جمهورك بيقعد يسمعك في انهي محتوى يا صاحب قناة المنوعات. هتفهم جمهورك بيدور على ايه عندك وبيتفرج على ايه وبيقعد اطول فترة ممكنة داخل انهي فيديو من فيديوهاتك الفترة الاخيرة. وبصراحة وقت المشاهدة بالساعات مهم جدا لمنشئ المحتوى من اجل تحقيق 4000 ساعة مشاهدة. فانت لازم تفهم جمهورك بيسمعك وبيستناك وبيقعد يستنى ويسمع صوتك الرخم ده لحد اخر فترة ممكنة. وهنا هتساعدك جدا انك تختار المحتوى التالي اللي هتعمله. مش بس كده، لا كمان ده جايب لك في المشتركين، هيجيب لك اهم الفيديوهات الذي حصدت عدد مشتركين الفترة الاخيرة، زي انشاء قناتك على اليوتيوب 2024، انشاء قناتك على اليوتيوب 2024. ده الاثنين بس دول جابوا لي 500 مشاهد، 500 مشترك. متخيل ايه اللي يخليني ما اعملش منها البارت 3 والبارت 4 واقدر اطورها بشكل افضل من الكمبيوتر من الموبايل، بحيث ان انا اطور الجزء ده. وخد بالك في اي تبويب من ده عند حضرتك التوقيت المختلف، 7 ايام، 28 يوم، 90 يوم، 365 يوم. واليوتيوب بيديك ايه؟ بيديك عدد كبير جدا من ايه؟ من الفيديوهات اللي هتوضح لك ايه هو عدد المشتركين اللي جاي لك من الجزئيه دي. والارباح هكذا هيبدا يديك اهم الفيديوهات اللي جابت لك ارباح كتيره الفتره الاخيره اللي ممكن تعمل منها بارت 2 وبارت 3 وبارت 4. يبقى احنا عرفنا من هنا ان حضرتك عندك في النظره العامه كل تبويب من ده اذا كان مشاهدات او ساعات او مشتركين او ارباح، من خلالها تحت هتشوف اهم المحتوى الذي يحصل على اكبر عدد ممكن سواء من المشاهدات او المشتركين او الساعات او الارباح. بس كده؟ لا مش بس. خد تعالى مش هسيبك. هو انت تفكرني هسيبك؟ هتخلى عنك؟ لن اتخلى عنك يا صديقي، لان هديك التحديث التاني. وخد بالك ده داخل القناه نفسها، لان لسه في تحديثات جايه بدات تظهر الفتره اللي جايه وهنتكلم عليها بشكل كامل متكامل، ولكن المره دي من المحتوى. لو جينا على المحتوى مش هنروح على الكل لان الكل اتكلمنا على التبويبات الجديده اللي ظهرت الفتره الاخيره، ولكن احنا هنتكلم على الفيديوهات.
لو جينا بصينا على الفيديوهات ودخلنا على المشاهدات هنلاقي اللي احنا لسه متكلمين عليها. بس انا مش عايز حضرتك تدخل على المشاهدات، انا عايزك تدخل على مرات الظهور. لو جيت بصيت هنا هيجيب لك اهم الفيديوهات اللي حصلت على مرات ظهور ولكن لم تحصد على نسبة نقر. يعني ايه؟ يعني جابت مرات ظهور كتير جدا ولكن ما جابتلكش مشاهدات. فهبدا ابص هنا واشوف ايه ده، الفيديو ده جاب مرات ظهور بس جاب مشاهدات، ادخل كده اشوف نسبة نقر فيه حلوة، ابص كده نسبة نقر، نسبة نقر 10%، يبقى انا زي الفل، يبقى انا اهتم بالمحتوى ده. طب لقيت عندي مرات ظهور اكتر ونسبة النقر قليلة، محتاج ان انا اطور في ايه؟ في الصورة المصغرة، محتاج ان انا اهتم اكتر بايه؟ بالعنوان. لو جينا بصينا هنا وشفنا ده خد مرات ظهور اكتر، تعالى بص بقى ونشوف كده على نسبة النقر، ايه ده 5 وبتنزل، لا ده احنا هنا لازم نطور من الصورة المصغرة. ايوه هنا لازم نطور من الصورة المصغرة لان نسبة النقر اقل بكتير جدا من مرات الظهور. فمعنى كده ابدا ابص على الصورة المصغرة دي واشوف كده لا الصورة المصغرة دي ما تتعملش تاني، ابدا ارجع للفكرة اللي انا عملتها في نسبة نقر افضل لان مرات ظهور اكتر مع نسبة نقر اكتر مشاهدات اكتر. فهمتني؟ فهنا انت هتبدا تشوف من مرات ظهورك وكمان هتبدا تدخل على كل فيديو. هل كده بس؟ لا مش بس، على فكره انا جايب لك كمان الجمهور. لو دخلت على الجمهور وبدات تدخل على المشاهدين الفرديون والدائمون، بدات تبص على الدائمون، بص بقى تحت كده هيجيب لك اهم المحتوى الذي حصل في منشئ المحتوى على المشاهدين الدائمون او الجدد. بص ده الدائمون، ارجع ورا كده المشاهدين الفرديون، بص الفرديون، ارجع ورا تحت كده اهو، ارجع ورا المشاهدين الجدد، بص الجمهور، حتى الجمهور المشاهدين الجدد فين؟ الجدد دائمون الفرديون، تعالى ده الكل اهو الجدد، ثانيه الجدد هنا اهو، بص انزل اهو الجدد اهو، هيبدا يجيب لك 133,000 وتبدا تشوف في كل محتوى ايه اللي جاب لك مشاهدين جدد الفتره الاخيره. اعمل اخر 7 ايام وابدا شوف ايه اللي كان معاك في تفاعل اكتر، في مشتركين اكتر، في جمهور اكتر، في مرات ظهور اكتر. لو جينا بمعنى ادق فنطناها مع بعض كده وبصينا مع بعض في قناه المتوحد فكره، هبدا ابص ان انشاء قناه ناجحه على اليوتيوب كانت عامله نجاح باهر في قناه المتوحد فكره الفتره الاخيره. وده واضح لي انا كالمتوحد فكره من خلال عمليات البحث. لما اجي ادخل كده بص اهو عمليات البحث، بص انشاء قناه على اليوتيوب في 2024، ازاي اعمل قناه على اليوتيوب. يبقى هنا اهتميت بالكلمه المفتاحيه واهتميت بالفيديوهات اللي بدور عليها جمهوري، وعملت بدل الفيديو 2 و3 و4. فانت لو كتبت انشاء قناه على اليوتيوب هتلاقيني عامل لك بدل فيديو 5. ليه؟ ده محتوايا. ايه اللي يخليني ما اعملش بيه بدل مره 2 و3 و4 و5؟ وبدل الكمبيوتر اعمل موبايل، بدل الموبايل اعمل كمبيوتر تاني، ايه المشكله؟ وكل شويه في تحديثات بتحصل الفتره الاخيره. هل دي اخر التحديثات؟ لا، لسه في تحديثات هنتكلم عليها من جوه الفيديو نفسه علشان تبدا تشوف الفيديو ده ناجح ولا لا، من خلال برضو مرات الظهور وظهر فين وايه اللي محتاج تهتم بيه، وعبارات البحث وايه اللي ظهر فيه وايه اللي محتاج تهتم بيه. وخد بالك في مقياس مهم جدا لازم تفهمه. المقياس ده هو مقياس لو جينا بصينا على اي حاجه خالص، مثلا خلينا نيجي مثلا هنا على المحتوى ودخلنا مع بعض كده على المحتوى الذي ادى الى اقتراح الفيديوهات، ده ادى الى اقتراح فيديوهاتي اهو، دخلنا على اقتراح فيديوهات مثلا وجينا هنا على اخر 60 دقيقه. بص ده مش شرط اطلاقا ان يكون نابع عن محتواك، على فكره ممكن يكون بره محتواك. في فيديوهات تلاقيها بره محتواك زي معرفه خط الايه الايسو، طريقه عمل بسله دي في قناه طبخ كانت بتتفرج على فيديو طبع البسله وجالها اشعار متوحد فكره فدخلت عليه لان جمهوري مهتم بالطبخ. فهنا انا مش بعيد عن محتوايا، الموضوع ده هياخد وقت ومش هيظهر بعد فتره لما يبدا ينزل وينزل وينزل تبقى مجرد مشاهده لانه مش رتم. لكن الاهم والافضل ان حضرتك اخر 7 ايام واخر 28 يوم تبدا تفهمها. لسه في تحديثات بتحصل، عشان كده في دروب بيحصل في استوديو اليوتيوب، ولسه هيكون في تحديثات اكتر وهنتكلم عليها بشكل مفصل الفتره اللي جايه. كان معاكم المرجع الاول، مرجعك على اليوتيوب، صدقني اللي حضرتك علشان تنجح على اليوتيوب لازم تتابع المتوحد فكره. فاشتراكك الحلو ده افاده ليك قبل ما تكون افاده ليا. فما تفكرش ان 150,000 متابع متوحد فكره ما تستفادوش من متوحد فكره، لا تستفادوا، فانت هتستفيد. شكرا ليك.